قتلتيه مسكين بالزيوتات، الزيوتات، القليان. بدلي شوية، بدلي شوية. روحي نعطيك هذه la recette تاع الباذنجان، تهبل تهبل تهبل. زوج حبات باذنجان ولا وحده فوق النار عادي، خليه يتشوى très très bien، خليه يدخل مليح هذاك الطياب حتى تولي كالزبده لداخل. كي تدخلي الموس لداخل تحسيه بلي راه طري. تجيبي مقلة كبيرة، تحطي هذا الباذنجان بعد ما تقشريه، معليش لا قعدوا فيهم هذاك شوية كحوله، راح يعطي هذاك ال goût تاع الدخان، الشغل طيبتيه على الجمر هايل هايل. عبزيه شوية بالفرشيطه، غير شوية غير شوية. حطي طوماطيش حبات ولا هذه راهي الطوماطيش يعني حبات، راهي هكذا مخدومة مشريه طبيعية. انت حطي كيما اللي ديري الحميص تاع الفلفل، شوية زيت زيتون معتبره يعني، وخليه يتقلى. ديري الملح وديري الثوم، زوج سنينات تاع الثوم، وقلي مليح هذيك الطوماطيش حتى تولي هكذا شغل صلصه، ومن بعد تخلطي مع هذا الباذنجان وتزيدي تخليه يدخل في بعضه le goût. حطي شوية تاع استغفر الله تاع الجامبو، راح يعطيه الطعم خيال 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 خيال. اذا ما حبيتيش تحطي ما تحطيش قطعه تاع الزيت، وحطي لها هذاك النعناع ولا الحبق يا لالا، وكوليه بالصحة والهنا. روعه روعه روعه، جربيها خاصة في هذا الصيف هايل.